من أكتر الوصفات يلي انطلبت مني هي الحليب المكثف المحلى. أحلى وصفة رح تعملوها، مو بس حطوه بالخلاط واضربوه يلا صار حليب مكثف أو نسلة، لأ يا جماعة، طريقة مضمونة وكيف ما يسكر معاكي بعد فترة. أفضل طريقة رح تشاهديها أفضل من المصانع. لايك ومشاركة للفيديو وتعليق ضروري حتى لو بنقطة ونبدأ. هون كبداية جايبة كوبين حليب بودر، حطيت عليهم كوبين سكر، وراح احط عليهم كوب مي سخنة، مو لازم يكون عم تغلي، فقط سخنة. وراح احط عليهن معلقة صغيرة من الزبدة. وبدنا نعزز الطعم، فيكم تحطوا باكت واحد من الفانيلا يعني للطعم الحلو. وهلا بنضربه ضربة حلوة هيك بالخلاط ونحركه بالمعلقة ونضربه حتى يصير دايب معنا كل المواد. بنصفيه هلا بالمصفى، ضروري نصفيه بالمصفى بهذا الشكل حتى نتخلص من اي شوائب، ونحطه بالطنجره. وهلا بدنا نروح نشغل عليه النار. حبايب قلبي عينكم عليه ولا تتركوا ايدكم ابدا من على النار. هاي الحركه لما حطيناه على النار مشان بعد فتره ما يسكر معنا ويصير عباره عن سكر ومبرغل. بدنا نغليه غلوه واحده بس على النار ونطفي عليه، عينكم عليه مشان ما يحترق. هذا القوام بنفس الوقت مرق مرق مرق، ما دخلكم عادي رح يتقل لوحده. وهذا القوام بعد حوالي 3 ساعات، وهذا القوام تاني يوم. شوفوا ما شاء الله، هذا هيك ولسه ما دخل الثلاجة. لما يدخل الثلاجة البراد من تحت حوالي نص ساعة لسه حيتقل أكثر. وهاي للأمانة أفضل طريقة رح تجربوها وتدعوا لي عليها. لا تنسوني من لايك ومشاركة للفيديو، مثل ما حكينا تعليق لو بنقطة، ودعوة لأختكم من القلب. السلام عليكم.